الخوت السويقه هادي الحوت تيبان ليا قليل، غادي نشوفوا شنو كاين هنا الاخوان. اجوا معايا نشوفوا اشنو كاين هنايا. هاد الحوت اللي تشوفوا فيها الخوت راه يلاه داخل، هذا يلاه داخل، هذوك الفليك اللي قلت لكم خارجين ديال الشبك. الحوت راه نقي وزويون الاخوان، ها هو الشراغي يا تبارك الله. الله يعاونكم خويا عبد العزيز. يا سي سعيد الله يحفظك ليا. هنايا الخوت الجودة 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 الكرامة الجودة كرامة الاخوان، ها هو الكرامة عند ميلود. الشراغي شحال الكيلو؟ 70 درهم اخويا. 70 درهم الكيلو. حلامه حلامه بياسه بياسه ياك. وهاد كابيلا الكيلو حتى هي 30 درهم. هضر مع الناس. وحنا ماشي 30 درهم الكيلو كابيلا الخوت. والله تسخرت لك 30 درهم. المهم الاخوان هذا حوت نقي الله داخل، هذا ديال الفليك انتم راه باقي حي مازال. الله يسخر الامور، الله يعاونكم. انتم الاخوان دابا هادو تبيعوا بالعرام بالبياسه، بيتي جوج بياسات، بيتي ثلاثة، 70 درهم، 60 درهم، 50 درهم، انت وداك الشيء اللي بغيتي، هادشي اللي كاين الاخوان. وكيف تشوفوا الاخوان السويقه ها هي، السويقه ها هي، الناس كاينين دابا. الله الكريم، الله الله الكريم. 180 180 درهم، 180 200 درهم، خلي ملي واش غيقولها 210 210 درهم، 4200 شرا غيدخل هذا 4200 4200 4400 4400 4000 4000 حره 4000. انت قولوا 900 باش نجروا الحلو نديو لمواليه. 4000 4000 4000 هي 4000 يا حره و200 ريال، 4400 ريال، 4400. راه كاين مول الحوت يسمع، راه خرج 4400 حره. يا واحد راه الشفر هذا واش عندك؟ 6000 ريال، 7000 ريال، 7400 7000 8000 8000 ريال. انا لي اخويا فلوس صافي باع ليا، اعطيني ريالات، ارى لي سير سمحني اخويا سعيد، اعطيني باش تا واحد ما بحريش يشد. انا شوف واش الله يرحمه كان يعطيني جوج دمات يقول لي قطع. الخوت هاد الحوت دابا اللي صورت ديال واحد جوج الفليك دخلوا دابا، غير باش تعرفوا الاخوان. الفليك دابا راه الاغلبية باقي ديال عزيز. هذا بوحده الله، هذا 100 درهم، هذا 120 130 130 130 كيلو حوتي انا ثاني 130.